انا كنت بحبه واحد وكان هو كل حياتي فجأة اتغير ما بقاش يرد عليك كتير بيكلمني لما يجيله مذاك اتجننت وحسيت ان في حد تاني في حياته قعد تألف حواليه نفسي لحد ما عرفت فعلا ان هو بيخني بيخني مع اقرب صديقة ليه ما وجهتوش يا رضو انا مشيت من سكات من غير حتى معاتب وهو ما سألش انا اختفيت ليه حتى تفرج من بعيد وهو بيخطبها وبيتجوزها يخلف منها خمس سنين مستني عقاب ربنا مستني نار قلبي تبرد لحد ما في يوم كلمني كلمني وقال لي انا بحبك انا غلطت في اني اخترتها هي وانا كان لازم اختارك انسي عارفة انا عملت ايه هنا بقى رجعت له رجعت للراجل المتجوز المخلف رجعت له هو متجوز وخليته يحبيني حب مش طبيعي وتعلق بيا جدا وبعد فترة بقيت ارد عليه متأخر زي ما كان بيعمل معايا وبعدها بقيت اكلمه في الوقت اللي على مزاجي زي ما كان بيعمل معايا برضو وهو هيتجنن وبيحاول يكلمني على طول وانا مش برض وبعدها قلت له لا احنا لازم نبعد انا ما بقيتش احبك زي زمان وطبعا انهار مني ساعتها بس حدثت ان حقي رجع لي انا مش عارفة اللي عملته ده صح ولا غلط سينا قلبي مرتاح اللي حيسمع القصة دي هقول ايوة جادها بات بس انت طبع خسرانة قوي خسرانة الوقت اللي انت قاعدتي معاه في العلقة زي قدر خمس سنين شوية من عمرك حلوين خسرانة ان انت ارتبطت بالراجل ده بمشاعر الحب وبعدين الارتباط ده قلب من حب القراهية لكن انت لسه مرتبطة به حد دلوقتي عشان كده انت بتبعتيني الرسالة دي فقلبك مش مرتاح ومش حيرتحته ما هو موجود سواء بالحب او بالكرة خسرانة مبادئك عشان صاحبتك الخينة دي كانت مبادئها سفر عارفت تجرك ان انت كمان مبادئك تروح اه الخينة غير مقبولة ده راجل دلوقتي متجاوز ومخلف يعني انت ما قزيتوش هو بس وما قزيتهاش هي بس انت قزيدي كمان العيال انت صح ولا غلط انت طلع خسران حل ان انت تنسي وتفتحي مع نفسك صفحة جديدة وتطلبي من ربنا سبحانه وتعالى ان هو يخسرلك انا مش كل واحد حيشتمني حيشتم بعض من الناس بقت اخلاق مش كويسة ان انا كمان تبقى اخلاق مش كويسة علشان انا كمان حديقك اتحكم العدل فانا بسيب حقي عند ربنا بس انت سيبتي عدلة السماء واختارتي عدلة الارض كفاية